سلام، كتسولوني شنو هي افضل طريقه اختاروا بها زوج الكوكتيل للتزاوج. اولا، بالنسبة للسن ديال الذكر والانثى، الكوكتيل خاص السن ديالهم يكون مناسب ما بين 12 شهر حتى 18 شهر. الا تزوجوا قبل من هذا السن هذا فغالبا البيض كيكون غير مخصب. ثانيا، الطيور خصها تكون نشيطه في القفص ديالها، يكون الريش ديالها كامل ونقي وتكون الصحة ديالها جيده. ثالثا، الزوج خصو يكون منسجم مع بعضياتو، يعني ما يكونوش كيتعاركوا ولا كيتدابزوا. الا كانوا كيتدابزوا فكون اكيد انه صعيب بزاف انهم يتزوجوا، لان الانسجام اهم حاجة ما بين ازواج الكوكتيل. رابع حاجة واهم نقطة هو التغذية المناسبة والفيتامينات. الا بغيتي دوك الازواج يخرجوا لك فراخ اللي هي صحيحه وبصحه جيدة وما يكونش فيها حتى شي عله، فالتغذيه ضروري تركز عليها، وهي اهم نقطة واهم حاجة قبل من التزاوج. باختصار، السن، الصحه، التفاهم، التغذيه، الا بغيتي يكونوا عندك ازواج كيبيضوا وكيفرخوا بطريقة اللي هي سليمة وصحيحه والفراخ كيطلعوا لك صحاح. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل باذن الله.